يا اهلا وسهلا. بس عندي موعد ويا الاستاذ هسه. هسه عنده اجتماع 10 دقائق ويطلع. تفضل تفضل حبيبي الكل. شكرا. يا اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. العفو، ما قلت لي اسم حضرتك؟ سنان. سنان، عاشت الاسام سنان. طبعا انت 2006 ماكو سيطرة وهمية وقفه، ليش؟ سنان بعد، سنان روح سنان تعال. ها انت قصدك يعني عادي سنان، عاشت الاسام يا اهل سنان. اهلا وسهلا. ان شاء الله هسه الوضع احسن لو من ايام النظام السابق؟ كلها نفس الشيء يعني، ما بعرف. طبعا هو نفس الشيء. والله حكيك صحيح، احنا لا هسه قبضنا ولا قبل قبضنا، كلها نفس الشيء. والله حكيك صحيح. ما قلت لي وين بيتكم؟ يعني بيا منطقة؟ بالمنصور، بغداد. بالمنصور، حلوة المنصور، طبعا تايه هي، ماكو بيها بعد سنة وشيعة تايه، ما تعرفهم. مختلطة، هي مختلطة. لا بس انا قصدي مو قصة هاي، لا اجدادك من يا محافظة؟ من بغداد نفسها. هم من بغداد. اي. حلوة كانت بغداد تخبط. اي. اي اصلا هي من قبل ماكو هاي مال سنة وشيعة، هسه طلعت بالجديد. اي هسه صار. بالجديد. صحيح. ابن العم انت من يا عمام؟ انا ما اعترف بهالسوالف. طبعا هو منو قام يعترف بهالسوالف هاي؟ هو المشاكل منين غير من وراء العشاير والهوسات وهاي السوالف. صحيح. ايه هاي اللي تعبتنا. زين سؤال، صحيح انتم من تصومون ويا من تفطروا؟ ويا قناة الفرات لو ويا قناة بغداد؟ يعني ما صوم اصلا. ما صوم. طبعا منو قام يصوم؟ من التعب متعب، ومو بس هاي على الحال هذا ما حد يصوم. ايه لا ما حد يصوم بعد. زين هسه انت مرتاح بقعدتك؟ مرتاح؟ شنو يعني مرتاح؟ يعني مرتاح هيك ترتاح تقعد راحة، لو هيك راحة ترتاح. لا ارتاح هيك. هيك. هاي انا ما فكرت فيها بس راح افكر فيها، طبعا كلش حلوة، واحد يتكي على الاقل يستفاد، تكي راسه. تريح راسه. هيك. اي والله. بقول لكم مطول هو لو شنو؟ لا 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 10 دقائق، 10 دقائق. خلصنا احنا 5 دقائق. ما حسيت فيها اصلا، على السريع. سوالف، واحد يسولف احسن ما قاعد. 3 دقائق. زين انت برشلونة لو ريال؟ ما احب الطوبه. زرده لو قيمة؟ سوي diet. جري لو قطان؟ شبوط. كلش لو كلش؟ هواية. طرح لو تعليق؟ اوتوماتيك. سني لو شيعي؟ انا خلصت. هلو سنان، شلونك؟ الو، شو اخبارك؟ شلونك؟ صحتك؟ شلونك؟ ابوك وين؟ لا مو تعرف اليوم ما حد، فراح للقداس يخلص وقال الحقكم يجينا هنا. okay حلو، الله يتقبل منا ان شاء الله. يلا تعال خلينا نكمل ننتظر. يلا ادخل يا شغل. شلون كان مصطفى وياك؟ ورده مصطفى ورده. ايه يلا. بابا وينك؟ انتظرك بالازدحام مال ساحة النسور، ادرك حفره هناك تضبط فيها 4 ساعات، شنو الموضوع؟ بس لحظة. انت ما قلت لي كاثوليكي لو بروتستانت؟ لا ما حقول لك، خليها حصر بقلبك. sorry كل ذلك.